Hi guys، اليوم غادي نديرو بركوكش بالحمص. So let's go. بالنسبة للمقادير كنديرو 3 ديال المطيشات محكوكين، وكنديرو الثومه محكوكه والقزبر ومعدنوس والكرافس. وبالنسبة للعطريه كنديرو شوية ديال السودانية والملحه والتحميره والخرقوم وسكينجبير وراس الحانوت، وكنديرو زيت المائدة. ومن بعد كنضيفو الحمص. من بعد كنضيفو الماء على هاد المكونات وكنسدو الكوكوط وكنديروها طيب. صافي من بعد كنخليوها طيب حتى كنحسو بالحمص طاب. وصافي غادي تكون وجدات البركوكش ديالنا بالصحة والراحة. ما تنساوش ديروا subscribe للقناة و like الفيديو.